شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالقرآن كلام الله جل وعلا المنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. هذا الكتاب الذي أتى مهيمنا على جميع الكتب وحاكما عليها، وهو آخر الكتب السماوية نزولا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا الكتاب العظيم الذي يقول الله جل وعلا فيه: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم، ويقول سبحانه: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، ويقول جل وعلا: قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء، ويقول الله جل وعلا: يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. فعلى العبد أن يلتزم كتاب الله جل وعلا ليعظم قدره عند الله سبحانه وتعالى، فإن أهل القرآن هم أهل الله وخاصته، كما أخبر النبي عليه الصلاة والسلام. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يعظم أهل القرآن، فيجعل الفتى الذي يحفظ الشيء منه أميرا على البعث، كما بعث شابا فسأله فقال: إنه يحفظ سورة البقرة. قال: أنت تحفظ سورة البقرة، اذهب فأنت أميرهم. وقدمه في الإمامة. قال النبي عليه الصلاة والسلام: يؤم القوم أقرأهم لكتاب الله. وقدمه في اللحد في قتلى أحد، فكان أكثر واحد أخذا للقرآن يقدم في اللحد. ويوم القيامة يقال لقارئ القرآن: اقرأ وارتق ورتل، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. فعلى العبد أن يلزم هذا الكتاب، خصوصا في زمن الفتن والشبهات والشهوات، ونحن أقبلنا على شهر القرآن ومواسم الخيرات، وشهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فالله الله في اغتنام هذا الموسم ليفوز العبد برضا ربه وبالنجاة يوم يلقاه. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين.